صاحر شيد يا حادي وسير وتقدم على ضعوني. يلا هيهات اصبر على الضيم وعليت اغمض عيوني لان صوتي العلي ليصيح يا اهل الضعين تانوني يا ابويا وياكم اخذوني وحدي لا تخلوني بعدكم يعمن عيوني وابقى بهال بلد وحدي وعيني سيل مجراها. يقول اويلي من سمعها حسين رد من الضع عليها قعد عدها يصبرها وعلى الفرقة يسليها. اسمع شي يقول بلسان الحال. شقلها دمعتي بنتي بعدي لا تسيليها يا بنتي للوطن ردي وخلينا ارشد بقصدي وانتج ذوبت شبدي. الله يقر ناظر عين كل بنت بأبيها. إذا عندك بنت صغيرة هالنوب من تروح بعد المجد تشوفها قبل راسها وقل لها بابا ادعي لي وانت ادعو لها بعد قل بحق فاطمة العليلة تحفظها تهديها لأولاد كذلك. يا ابويا للوطن ردي وخلينا ارشد بقصدي وانتج ذوبت جبني. يا ابويا من اسمعوني نيك عيني تسيل مجراها. قل ابويا عندي سؤال. يا ابويا كلكم الضعنون وابقى بهالوطن وحدي مالي جلد فرقاكم عقبكم ينفطر جبدي. يا ابويا لو تخلوا لي عبد الله الطفل عندي اذا اشوف اتذكرك اتذكر علي الاكبر. يا ابويا لو تخلوا لي عبد الله الطفل عندي بلش تهون فرقتكم مالي جلد رحلتكم لو ان الحق ضعينتكم مشيت الكربلا وياكم ولو روحي زيد بلواها. اسمع جواب الحسين اللي يقرح قلبك ويقرح قلبك يا مؤمنة. يقلها شلون عبد الله نروح وعندك نخليه عليهم مش صبرها وتصعب فرقة ام عليه. يا بنتي حرمل الظالم لاخوك بكربلا بتاني صايغ للاخيج طوق بس لبس عليه لوق جن عاشق ومعشوق يصوب رقبته بنبله يظل الحشر وياها